الزول في الأول مرحبا يسولنا سوف يسولنا على شان يوتيوب وسان مغرب. السلام عليكم، مرحبا بكم من قناة يوميات المهاجر. هسه يعني نبغى عاود إنسان يعني غنمشيو نبغى نادي خدم ديريكتومون واحد الغوفرنمون كندا. لي بابيي لو دوسي وين نبغى الخدمة وين نبغى ليميغراسيون بيسكا كنت زرا مع داك كندا. خلي سيقال ليميغراسيون تحبس من ليميغراسيون تحبس على لي زوتر بروفانس، تحبس بيتيتر على بروفانس الكيباك بيسك الكيباك تجيري مانيس ليميغراسيون. مي لو راست دو كندا لي زوتر بروفانس يعني لدين توجور يعني تحوج ليميغراسيون افيك يعني حوايجنا بزاف الغاشية. دونك وين نبغى نخدم من تينا كنمسار لونطري اكسبريس غير لي زوتر بروفانس يعني في الدي تينا تو طون زعما ما تخدمين. مي ثورا سينا باعون تخدم وين بغينا ديسن يعني دون الكادر ترافاي ديس هادي خدمه افيك ان بيرمي ترافاي اوفير. دونك سي بلو فاسيل اسمها ديسار ديالهم بعد زعما غادي شونجي لو ستاتيو. دونك كنت توالم ذاينا نزمر اتكشمار ذاينا غل سيتي ايميغراسيون سيتوينتي وهذا ستان سيت الغوفرنمون اتما تكشم على باجايه زعما ما تطرم داك الساعه ثاينا سي جوست كان ريستريكسيون ميزور لا كوفيد 19 اتطرماتي داك الساعه ماتي هي سيرفيس رونسيونيمون وني بغا نخدم ايميغري ونا نخدم طرافاي وني بغا نخدم فيزيتي غادي كليكي جوست داش يبغى ابري دفع لي فورمولير كي حوايج نكني دونك الحوايج تاينا طرافاي في سيتايي بيرمي طرافاي دونك كنكليكي فلاس هتدفع لا باجايي دونك كيف اترم داك سرماتيا هتستار obtenir un permis de travail. هتكليكي فلاس او نتفضل لا باجاي هنا اترماتي داك سار عاود كليكي ترافايور temporaire puisque travailleur temporaire نبين البيرمي ترافاي غنكليكي فلاس غتفاضي هنا غتكليكي تيب بيرمي ترافاي فوالا. دونك ديال ثاني في بيرمي ترافاي اوفر الى بيرمي ترافاي لي ان امبلويور دوني. دونك دا شو لا ديفيرونس ديال سنتين بيرمي ترافاي اوفر يعني اتاوتن بيرمي ترافاي تخدم تا وين تبغي لينا مي لا وين لي دونك زمرتا تخدم تا بار حاشا وين كدي وين دونك من بعد كشرينا تسيليكسيوني داشي تبغي باغ اكزومبل بور طون بيرمي ترافاي طومبورير باغ اكزومبل راس نخدم يونيفرسيتير يعني سي جوست كاتكوشي داشي تبغي تواشو لا كاتيجوري تليت اتسطر داكسار سومتر دونك داينا غاد نطر داينا غنزرسكم اوني اليجيبل ناخاتي ما نسعى الدروع ناخاتي غزرت ما قبلك فوالا ما طوفي تخنكتينا تشيك ليست دونك يقليك تزمرت تخدم لا دومونديني دونك يمكن اذا شان نخدم زمرت تخدم ايفالي فوتر اكسبيريونس نا تو سا دونك اذا شان نخدم نروح ديريكتومون نقل صدفير نروح غتخدم ثاني ouvrir une session ou créer un compte. Donc c'est sur un nouveau مازال يخدم دارا غادي يخدم créer un compte. Donc داينا غتطرطر داير اقلك ساعد دوز اوبسيون option 1 option 2 يمكن نحوج توجور تينا بيسير الغوفرنمون نحوج راه لانترميديير تينا دونك داينا اتليت une session داينا تعمر سي جوست لي دوني نيك النون البرينون تو سا تعمر داش ديالنا واش خمت il faut ouvrir toujours une session غتعمرات دونك فينا غادي نقلص دفير بيسك فينا نورمالمون نخدم اون دوا سانسكرير بنوفو بيسك فينا وينيكس ان كونت دونك تسخمط vous n'avez pas de compte
il faut s'inscrire. Il faut s'inscrire ومن بعد هنا تعمر tout ce qu'il faut تعمر les données. S'inscrire هنا voilà. بعدك تدموندي تستخدم لا سيسيون كتلدي لا سيسيون كتعمر لي رونسينيمون هناك ابارتير كسينا زمرت تخدمت لا دوموندينك بور افوار ان بيرمي ترافاي يعني اوفر سي ميو وني زمرنا نخدم اوفر سي ميو سينو ما الا لومبلوايور يدي كونتاكتين يا با بروبليم لكن دا نوش معليش ليسونسيال هاد يزمر هاد يخدمو هنا ومن بعد سما ديال ساردا يفا شونجي الستاتيو دونك كي درنا الكندا مازالت اللي وني بغا نخدم من وينك المصغار اونتري اكسبريس سي توجور تلدي اونتري اكسبريس سي توجور تلدي لي زوتر بروفانس يعني ماشي جوست تردينا على الكيباك بيسك الكيباك تجيري مانيس كيسميس ليميغراسيون ابري دارنييرمون الغوفرنمون يدير لنا جديد دونك يسنقص فريمون ليميغراسيون مي اسكاسينا ابارتير 2022 سعان ابري 80000 بيرسون داوين جوست الكيباك 80000 مي دابيتود تساوين جوسكا 250000 دونك سي سا يعني وني حوايج عندي كيستيون اخرى يزمر غديني يزمر غادي يخدم لي كومونتير غادي يشيع لي كيستيون افيك بليزير نقدر نريبوندي دونك افيك بليزير دونك كني درنا تسمى ردينا على السيت ايميغراسيون سيتويانتي داير كليكي ما دير كولج. السلام عليكم خوتي مرحبا بكم القناه يوميات مهاجر. يعني اليوم نوري لكم واحد اللي حب يدير لا دوموند بور ترافايي او كندا ديريكتومون مع الغوفرنمون دونك تشوفوا تدخلوا هاد لا باج ايميغراسيون اي سيتويانتي هاد لا باج ومن بعد تهبطوا شويه لتحت هادو يعني غير دي انستركسيون بور لا كوفيد تهبطوا لتحت ها شوف هنا سيرفيس اي رونسينيمون دونك هنا تشوف لي حبي فيزيتي كليكي هنا فيزيتي شوف كاع لي فورمولار واش يديركم دي فورمولار حنا نحتاجو ترافاي اون فا كليكي ترافاي هيا نحطو تاني لتحت نروح obtenir un permis de travail. هذا يعني السيت ديريكت مع الغوفرنمون هذا سيت الغوفرنمون كندا ديريكت دونك ما كانش يعني الانترميديير ولا وما نروحو ترافايور تومبورير عاود هبط ومن بعد تيب دو بيرمي ترافاي نعاود نكليكي تيب بيرمي ترافاي هاو كيما تشوفوا يا دو تيب يا بيرمي دو ترافاي اوفير سي لو ميور على كل حال بيسك هذا يخليك تخدم نامبورت كي يعني هنا l'employeur c'est toi qui vas choisir mais permis de travail lié à un employeur donné هذا لازم تخدم غير هذاك اللي جابك هنا دونك انت واش دير tu dois sélectionner juste c'est quoi la catégorie ديال كاينين بزاف واش تحوس باغ اكزومبل واحد يدير يونيفرسيتير ولا كاين بزاف حوايج يونيفرسيتير on va cliquer يونيفرسيتير نشوف اسكو on est éligible ولا لا نهبط لتحت on va mettre se mettre on va voir est-ce qu'on est éligible ou non نشوف ها ولا تشيك ليست هذاك فير تشيك ليست فير دونك سي اكسبتي دونك نقدروا نديروا لا دوموند دونك نحنا واش نديروا نرجعوا كاع اللور لا بروميير باج هذيك فوالا كي تشوفوا هنا اوفرير اون سيسيون او كريي ان كونت دونك واحد جديد لازم يكري الكونت تكليك هنا طاب لتحت يقول لك il y a deux options pour se connecter avec la donc ouvrir une session voilà دونك هنا ما عندناش هنا تسمى هنا لازم واحد ينسكري هنا كيفاش ندير دونك نرجع
alors un petit peu, voilà, نهبطها هنا. Vous n'avez pas de compte, donc il faut s'inscrire. Il faut s'inscrire. Voilà, انت ابري لا لازم تكري الكونت ديالك. لازم تكري الكونت ديالك. Il demande le nom, le prénom, tout ça, les renseignements généraux ديالك. Après كي تدخلهم كاع à partir de كي يكون عندك لا سيسيون، من لا سيسيون هذاك tu vas présenter directement en ligne directement en ligne. t'as pas besoin de les papiers ولا لازم تسكانيهم، غير تسكانيهم ولا ديرهم لي فوتو لي papiers لي nécessaires. سينو ديرهم ديريكت اون لين مع الغوفرنمون، بعد تستنى سي سور هما يردوا لك، هما سي سور يديروا tu peux faire même le suivi. Tu peux faire même le suivi directement en ligne la demande ديالك puisqu'il y a même un lien pour faire un suivi. donc c'est le mieux يعني سي directement تخدموا مع الغوفرنمون كندا. donc هذا c'est vraiment c'est vraiment c'est l'idéal اللي يحب يدير على كل حال. تقدر تشوف مام هنا، مام تشوف فيريفي يعني لي ديلي دو تريتمون. تقدر دير ميم سويفي واسمو ليتا دافونسمون. يعني هنا كاين بزاف اللي حبي تاني يجي كيشي امبلوا يبوستولي هنا. لي زومبلوايور لي زومبلوايور كي شيرش يعني لا مان دوفر الاكستيريور دو كندا، يجي ديريكتومون هنا كيشي دومبلوا، يكليك il va trouver des emplois. يعني يقدر يبوستولي ديريكت، يقدر يبوستولي ديريكت. هاك توالا مدا عندنا تمر ما تخدم، لكن توالا مدا ما تطر مداك سرق لاباج ماتي الكيشي دومبلوا داينا زمر مدا ما تبوستولي ميا دي زومبلوا كيشي دي زومبلوا دومبلوا زمر ما تبوستولي بيسكو ويني موك سبيسيالمون يولي خلان براني الكندا. دونك بغانا داسنا نخدم داينا، دونك هذا فن مام لي زوفر دومبلوا ديريكتومون واحد لومبلوايور يحوج. هاكي عندنا ني تنميرتو من قيميدنا كيروني ساعنا استقسينا كرا بك بليزير غديني با بروبليم. نقول لكم ميرسي بوكو اللي قعدتوا معنا. اللي عنده سؤال ولا حب يسقسي افيك بليزير انا هنا نقدر نعاونكم. والسلام عليكم على بروشين فوا خاوتي. الله يعيشكم. بارطاجيو هذا لا فيديو. كاينين الناس اللي يحبوا يديروا هذا مي بصح ما يعرفوش، دونك بارطاجيو ماكسيموم يقدر يعاون خوه ولا اختو افيك بليزير. رانا هنا احنا تاني نقدر نعاونكم افيك بليزير، ومام طول لاشين تكبر وان شاء الله هكذا رانا هنا في الخدمه ان شاء الله. هاي السلام عليكم، بقاو على خير. لا بروشين تنميرتني ونعطيكم صحه. لا بروشين بقاو على خير.